مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، حلاوة البسكت راح اسوي. هنا جبت 4 ظرف مال بسكت وطحنتهم اول شي بايدي، وبعدين راح اخلطهم بالخلاطة اليدوي، العفو هاي مال الكهرباء. المكونات مالاتهم كل من حسب الكمية. قلاص، اخلي نص قلاص شكر وقلاص حليب، وراح اسويها لونين، لون بالكاكاو ولون لا يعني مو بالكاكاو. هنا هذا اللون اللي مو بالكاكاو، خليت ظرف فانيلا وشكر نص قلاص وقلاص حليب وخلطتهم. هنا راح اسوي الطبقة الثانية، نفس المكونات، خليت بقية البسكت وخليت نص قلاص هم شكر وقلاص هم حليب وظرف فانيلا وخلطتهم مثل ما تشوفون. هنا هاي هنا الشكلين، خليت اول شي اللي بلا كاكاو.